ماوس لوجيتك جي 402 هايبرين فيوري، هو أسرع ماوس جيمنج وثمنه رخيص وفي متناول الجميع والأكثر مبيعا بشهادة موقع أمازون، فبالتالي قررت أعمل مراجعة وإنبوكسنج ليه بعد الانترو. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده معانا علبة الماوس جي 402 مقدم من شركة لوجيتك. هو دي العلبة، هنبص عليها كده من الجنب بتكون بالشكل ده، تمام، ومن الخلف موجودة بالشكل ده. وبعتذر لو الفوكس كل شوية بيعيد. وهنا في شوية كلام باللغة يعني تقدر تترجم. وهي دي شكل العلبة، ادي العلبة اهي. بحب انوه للي شاري الماوس دايما يتأكد من حاجتين. الحاجة الاولى انه لو المنتج ده مش اصلي هتلاقي كلمة جي 402 دايما بتبقى اكبر، وكلمة هايبرين فيوري دايما بتبقى اصغر من كده. دي اول علامة تقدر تفهم منها انه الجهاز المنتج ده لوجيتك اصلي او لا. تاني شيء، لما بنقلب العلبة هنا في الاغلب الماوسات الفيك او المش الاصلية بتكون ما فيهاش سيريال نمبر بالشكل ده، واحنا نتأكد مع بعض من السيريال نمبر ده من موقع لوجيتك. تمام، وعشان نتأكد من رقم السيريال اللي موجود على علبة الماوس هسيب لكم رابط الموقع ده تحت أسفل الفيديو، هندخل عليه عادي جدا وهنكتب السيريال هنا زي ما احنا شايفين، ونتأكد من شيء انه كل الحروف زي ما هي موجودة في العلبة. لو دي سمول يبقى هي لازم سمول، لو كابيتال يبقى لازم كابيتال. دي حاجة. الحاجة التانية انه رقم الصفر ده انت ممكن تشوفه عندك في العلبة، بس هو صفر بيكون طولي اكتر من هو دائري. تمام، ارجو النقطة دي واضحة. المهم تكتب هنا اللي هو find by serial number، تكتب النمبر بتاعك من هنا وتعمل submit. حلو، مش لازم تختار كاتالوج ولا اي شيء. لو ظهر لك المنتج بالشكل ده انه هو من موقع لوجيتك انه هو ماوس جي 402، اذا الماوس ده سليم. وهنبدأ دلوقتي نفتح العلبة. زي ما احنا شايفين كده اول فتحة للعلبة قدامنا، نعمل كده، نبص كده ما فيهاش حاجة. تمام، نركب هنا وادي العلبة معنا. اول حاجة بنلاقي ستيكر من لوجيتك، ستيكر عادي يعني ما فيهوش حاجة. تمام، تاني حاجة بنلاقي حل صغير كده، مش عارف هو اصلا ما ينفعش يكون كتيب اساسا. تمام، ما ينفعش احط الاتنين دول حاجة واحدة. ماشي، ما علينا، ايه التبذير زي لوجيتك، ما ينفعش كده. ماشي، وادي نشرة التعليمات بتاعتهم. انا مش عارف، حاسس ان انا شاري بنادول ولا مش عارف، شاري دواء، علبة بطلعها من علبة دواء، مش فاهم. طيب، متشكرين، على اساس ان في حد بيقراها اصلا. تمام، ونيجي للجزء المهم اللي هو الماوس نفسه. ادي علبة الماوس اهي كده. تمام، ادي كده الحافظة بتاعتهم بالشكل ده. حلو، نركنها على الجنب. واهم حاجة عندنا الماوس نفسه هيبقى بالشكل ده. ادي العلبة فيها شوية بيانات ومش عارف ايه الكلام ده، نركن كده على جنب. وادي الماوس بتاعنا. انا حرفيا فاتح العلبة قدامكم، احنا مع بعض
يعني انا شخصيا اول مرة ابص اشوف الماوس معاكم. ادي شكله كده، وادي السلك بتاعه، سلك تقريبا كده 2 متر، بس احنا هنتأكد نفتح بس الاول. مش عارف هو السلك هيجري منكم مثلا. ادي السلك فيه هنا علامة اهي. وهي خامة المقبس اللي هنا ده يعني مش في الخامة، مش حاسس ان هي اقوى حاجة يعني. تمام. والسلك شوية مرن، مع ان انا في ناس شفتهم بيعملوا ريفيو بيقولوا ان السلك مش مرن. تمام. طوله تقريبا كده يعني نقدر نقول 2 متر. نقدر نقول 2 متر. تمام. الماوس زي ما احنا شايفين هو فيه 1 2 3 4 5 6 7 8 زراير سكرول اب وداون. ده بيكون شكله من ورا. هنقوم بتوصيل الماوس بالكمبيوتر وهنرجع مع بعض. وده شكل الماوس لما بيتوصل بالجهاز. زي ما احنا شايفين اللمضة اللي هنا نورت، مش عارف اذا كانت باينة ولا لا في الكاميرا. وانا عشان بس عامل اضاءة عالية فالنور الازرق مش باين، لكن هو بينور باللون الازرق زي ما انتوا شايفين كده على ايدي اهو، زي ما انتوا شايفين كده، بس عشان انا عامل اضاءة عالية مش هتبان. ده انبوكسنج بسيط للماوس، هجربه لمدة 3 شهور او اكتر عشان اديكم انطباعي ومراجعة لمميزات وعيوب الماوس. واول ما هيجهز هدرجه في الاي اللي فوق اذا كان يمين او شمال حسب لغة الجهاز عندك. ومن هنا لغاية ما نلتقي في فيديو جديد، سلام. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in.